مرحبا وأهلا وسهلا فيكم بحلقة جديدة من مطبخ سدرة. بمناسبة عيد الأضحى المبارك بحب لكم كل عام وانتم بألف خير، إن شاء الله ينعاد علينا وعليكم بالخير والعافية. وصفة اليوم كتير مناسبة للضيافة بالعيد أو بأي مناسبة بشكل عام. صراحة هالوصفة كتير قريبة من قلبي لأنه كبرت وأنا عم باكلها. اليوم رح نساوي الكليجة، والكليجة هي نوع من البسكوت أو حلو العيد اللي مشهورين بيعملوا أهل محافظة دير الزور السورية منطقتي، وكمان أهل العراق، بس بظن إنه أهل العراق طريقتهم تختلف شوي، فإذا في عراقيين عم يتابعوني اكتبولي بالتعليقات إذا لاحظتوا أي اختلاف أو تشابه بالطريقة. تعرفوا إنه دايماً بحب أسمع منكم، فيلا على المطبخ وخلينا نبلش. أساس الكليجة هي التوابل يلي رح نضيفها، أو على قولة الداريين آلات الكليجة. للتوابل رح نحتاج نص ملعقة صغيرة من مسحوق الزنجبيل، نص ملعقة صغيرة من مسحوق القرفة، نص ملعقة صغيرة مسحوق الهيل، نص ملعقة صغيرة مسحوق القرنفل، نص ملعقة صغيرة مسحوق المحلب، وآخر شي بدنا نص حبة جوزة الطيب. بدنا كاسة سمنة إلا إصبعتين، يعني أقل من الكاسة بحجم إصبعتين، ورح نكمل على الكاسة بزيت نباتي. بدنا كاسة سكر أبيض ونص كاسة مي. رح نضيف ملعقة كبيرة من السكر للمي وملعقة كبيرة خميرة فورية، ومنحرك ونتركها لتختمر ل5 دقايق أو لعند ما ينتفخ الخليط ويطلع فقاعات على الوش. هذا دليل إنه الخميرة عايشة ومنيحة للاستعمال. زبدية كبيرة رح نحط 4 كاسات طحين أبيض. للطحين رح نضيف السكر والتوابل. رح نبشر نص حبة جوزة الطيب. منضيف كاسة السمنة والزيت. بإيدنا رح نعجن الطحين بالسمنة لعند ما تتفركت السمنة على الأخير ويصير القوام قريب من الرمل. رح نضيف خليط الخميرة ونكمل عجن. على جنب خلوا حوالي نص كاسة مي، إذا احتاجت العجينة كل شوي رشوا مي. كملوا عجن لعند ما تصير عجينتنا هيك حلوة ومتماسكة، بنفس الوقت طرية وما عم تلزق، وفيكن تشوفوا كيف الكف تبعي ما ضل عليه شي. منغطي على العجينة ونخليها تختمر تقريباً بين 3 ل4 ساعات. لبين ما تختمر العجينة رح نحضر التمر مشان الحشوة. عندي هون كيس من التمر. يلي بدنا نساويه هو إنه نفتح التمر ونشيل البذر أو اللب. بما إنه هذا التمر كتير طري فيكن تستخدموا بس إيديكن ورح ينشال معكن اللب بكل بساطة، بس أنا حسيت إنه استخدام سكينة صغيرة بتسرع وبتسهل العملية. بعد ما خلصنا للتمر رح نضيف نص ملعقة صغيرة هيل بودرة وملعقة كبيرة زبدة غير مملحة من درجة حرارة الغرفة، ورح ندعك التمر لعند ما يتوزع الهيل وتنمزج الزبدة مع التمر لعند ما يصير عندنا مثل معجون سميك أو يلي بسموه عجوة التمر. رح نجزئ العجوة لكرات بالحجم يلي انتو بتحبوه، حسب قديه بتحبوا يكون في تمر بالحشوة تبعتكن، وحسب قديه رح يكون حجم القالب يلي رح تستخدموه. اليوم ما رح استخدم كل العجوة اللي حضرناها لأنه ما رح أحتاج كل هالقد، فإذا ضل عندكن شوي فيكن تخلوها بالبراد لاستعمال تاني. رح نغطي عليهم بتركن على جنب لعند ما يصير وقت تشكيل الكلاجة. بعد ما اختمرت العجينة رح نجزئها لنصين، لأنه رح نساوي نص محشية بالعجوة ونص سادة، ورجعت جزأت نص السادة لنصين مشان أتحكم أكثر بالفرد. للكلاجة السادة رح أبدأ بفرد العجينة، ورح أقص العجينة لمستطيلات. بعرف شكل أساسي، بس إذا بتحبوا فيكن تقصوها لأي شكل، دوائر، قلوب، نجوم، يلي أنتو بتحبوه.
بس المهم ما تكون العجينة كتير نحيفة أو كتير سميكة، يعني بدنا إياها شي نص سنتي. منحطهم بصينية مجهزينها على جنب ومادين عليه ورق زبدة. أما للكلاجة المحشية رح ناخد شوي من العجينة، بدنا إياها تكون أكتر بشوي من كرات التمر يلي شكلناهن. منفرد العجينة ومنحط التمر بالنص ومنسكر عليها ومنرجع منكونها لكرة. اليوم عم استخدم هذا القالب الخشب للمعمول والكلاجة، ومنكبسها بالقالب تبعنا. ولا تخافوا العجينة ما رح تلزق بالقالب لأنه فيها سمنة، وإذا لزقت بيكون في شي غلط بالعجينة. خبطة واحدة على الكاونتر رح تحرر الكلاجة من القالب. وشوفوا قديه حلوين طلعوا الرسمات على العجينة. منحطه بالصينية. بزبدية صغيرة رح نكسر بيضة ونضيف عليها رشة قرنفل مع هاي البودرة مشان نروح زنخة البيض، ومنخفق. ورح ندهن الكلاجة بالبيض مشان تاخد لون حلو بالفرن. للكلاجة السادة بعد ما دهناها بالبيض بشوكة رح نعلم الوجه بس هيك للتزيين. ومندخل الكلاجة على الفرن، والفرن لازم يكون حار والشبك محطوط بالنص. نشعل عليها أول شي من تحت، بعدين نشعل عليها من فوق مشان تاخد لون حلو، وبس يصير لونها مايل على شقر منطلعها من الفرن. وهاي الكلاجة تبعتنا بعد ما طلعت من الفرن، وصراحة ما قدرت قاوم إنه ما أسرق وحدة ودوق. والنكهة كانت بتجنن، كتير طيبة. يعني كل ما آكل كلاجة بسترد ذكريات الطفولة بالدير بين أهلي، وبحس ببهجة العيد والجمعة. الله يرد علينا هالأيام الحلوة، وإن شاء الله أيامنا وأيامكن على طول تكون خير وسعادة يا رب. بتمنى تكون عجبتكن الوصفة، ولا تنسوا تشاركوني آراءكم بالتعليقات وتكتبولي شو كان رأيكم بالوصفة وإذا جربتوها. ولا تنسوا تضغطوا على زر اللايك والسبسكرايب وتفعلوا الجرس ليوصلكن إشعار أول ما تنزل حلقة جديدة. برجع بقلكن كل عام وانتم بخير، وينعاد علينا وعليكم بالخير والعافية، وأكيد انتبهوا على حالكن وألف صحة وهنا. شوفكن إن شاء الله بالحلقة الجاية.